كاين هذا ثاني هكذا كما راكم تشوفوا فيهم، كل موديل وكيفاش مخدوم، وكل يجيو كلوش، خدمة روعه. هذه كامل ربة العيد هذه، وكل يومين ثلاثة يزيدو يخشونا فيها les modèles. راكم تشوف هذا كازاكي. صحيح كامل مخدومين بالحجر الحر هذو كامل. هاك تشوف فيها مدام. موديلات ربي يبارك. كاين هذاني هذو هكذا اللبسه تاعهم هذو تجي روعه. ها كيفاه دراعو هكذا كيحي طالع دراعو، كي تلبس يجي طالع شوية هكذا، يجي bombé هذا هكذا. موديلات ربي يبارك هذو، les couleurs les tailles، ال tissu تاعهم روعه. هذا هكذا الحانوت تاعنا جاي في سطيف، طلعة تاع الميسيس، حوانة الميسيس، محلات الورد البيضاء. مرحبا بكم عندنا. numéro téléphone 06 66 08 43 76. اي واحد يبغى يسقسي على حاجة ولا على السومه ولا عيطنا، ما كانش مشكل. راح ريبونديو عليه في السومه. هكذا كزكي. هذا.